والمؤسسات والترابط المؤسسات بين البلدين. وأريد أن أؤكد على العلاقات الثنائية، على ضرورة تقوية العلاقات الثنائية بين البلدين. وخلال زيارتي ونتطلع إلى تقوية العلاقة مع الجانب الحكومي والجانب والقطاع الخاص أيضا في العراق. وأنا أتطلع وأنا في زيارتي إلى تعزيز العلاقات في عدة مجالات مختلفة، كلها العراق والباكستان. لقد أبدو إلى مرونة وإلى صلابة مواجهتهم للإرهاب والتطرف في المنطقة، وإلى أهمية التضحيات اللي قدموها في تحقيق هذا الانتصار. وكل البلدين قد ساند بعضهم البعض في المؤتمرات الدولية، وقد ساهموا في دعم السلام والأمن والاستقرار في المنطقة، ويسعون كما إلى إعادة بناء وتحويل كلا